لا يعتبر كل الشخير إصابة بانقطاع التنفس أثناء النوم، ولكن يعتبر الشخير كدلالة على احتمالية وجود هذه الاختناقات. الاختناقات التنفسية أثناء النوم عندما يكون المجرى التنفسي العلوي يصاب بتضييق، وبالتالي يمنع من دخول الهواء الرئتين، سواء كان تدقيقا كلي أو جزئي. إصابة بالشخير بسيط أثناء تعب والإجهاد، ولكن الشخير المستمر، الصوت المزعج العالي وكثرة الاستيقاظات، هذه مؤشر على وجود اختناقات النوم. عادة من لديه اختناقات النوم يلاحظ بأن الشخير يأتي متقطع بعض الأحيان، أو يتوقف ويزداد شدة، يتوقف مرة أخرى، هكذا. في كل توقف هناك انسداد كامل مجرى الهواء أو انسداد جزئي.